الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق الخلق فقدره تقديرا، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واتقوا أسباب سخط الجبار فإن أجسادكم على النار لا تقوى. غزة هدنة أم استسلام أم انتصار؟ تلك التي شهدناها من أحداث على أرض غزة. وحتى نكون أكثر وضوحا في عرض الأحداث التي مرت مفاجئة للجميع، للعدو قبل المسلمين، لا بد علينا أن نعرف أن المجاهدين الأبطال على أرض غزة، وإن بذلوا ما بذلوا من مئات القتلى والجرحى، إلا أنهم أرجعوا لنا غزة وأرض فلسطين إلى وسمها الحقيقي وصورتها التي ينبغي ألا تحيد عنها أبدا. خلال العقدين الماضيين شهدنا تحولا خطيرا في القضية الفلسطينية، فبعد أن كان المسلمون ينادون جميعا حكاما ومحكومين بتبني قضية فلسطين، انتقلت القضية من كونها قضية إسلامية هم كل مسلم إلى قضية عربية ينادى بها في أروقة اجتماعات مجلس الجامعة العربية، يعلون الصوت أحيانا ويخفضونه أحيانا أخرى أكثر، ثم انتقلت من كونها قضية عربية إلى ما يسمونه بدول الطوق والصمود، تلك الدول التي تحيط بفلسطين، فصارت القضية لهم دون غيرهم، فهم الذين يجرون المفاوضات ويعبرون عن الآراء وينقلونه لنا نحن العرب والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. ثم انتقلت من دول الطوق والصمود إلى الفلسطينيين أنفسهم، فتبنوها تبني كامل كأن القضية لهم دون غيرهم، مع أن السلطان عبد الحميد رحمه الله لما عرض عليه أن يبيع جزءا من فلسطين قال: ولست مانعا ذلك الأمر بشرط أن تأتوا بموافقة كل مسلم على وجه الأرض، لأن فلسطين ملك المسلمين وليست ملكا لي. ثم صارت القضية بعد ذلك رهينة لمنظمة صغيرة جدا، ثم لرجل واحد من هذه المنظمة، حتى بيعت فلسطين في مفاوضات الاستسلام ومعاهدات الخزي والعار، وظلت كذلك تباع في المفاوضات، وبذلت فيها أعظم التضحيات، صودرت الأراضي وقتل الأبطال والقادة قبل غيرهم ونزفت الدماء، وتعدى اليهود الصهاينة على فلسطين أكثر من غيرهم. وفي الوقت الذي كنا نحن العرب والمسلمين منشغلين عن هذه القضية، إلا أن الله قير أبطالا يحملون همها داخل فلسطين وخارجها، وما شهدناه من أحداث أخيرة أظهرت لنا ذلك. فمن أعظم الفوائد المترتبة على أحداث غزة الأخيرة
أنها أعادت للأمة روح الجهاد في سبيل الله، كما قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الجهاد بأنه ذروة سنام الإسلام، يعني أن الجهاد مصدر عزهم وشرفهم وفخرهم. فأرجعون إلى الجهاد في سبيل الله وصاروا يقاتلون الذين يلونهم من الكفار. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة. لقد شغل الأبطال المجاهدون في أرض غزة بإعداد العدة لنصرة الأمة، وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. فجاءت هذه الصواريخ التي سماها بعض بني قومي بأنها صواريخ عبثية جراء هذه الترسانة الهائلة للصهاينة والدعم الهائل للعالم بأسره. فكانت هذه الصواريخ العبثية تنطلق من روح متوقدة بالإسلام يدفعها أمهات يزغردن ويفرحن بتقديم أولادهن فلذات أكبادهن شهداء إلى الجنة، في الوقت الذي نرى فيه كيف يودع الأب ابنه في دولة الاحتلال وهو يودعه بكل حزن وبكاء وخوف، لأنهم يحرصون على الحياة كحرص أهل غزة على الموت. ومن مقاصدها العظيمة أحداث غزة أنها جلت لنا صديقنا من عدونا، فجاءتهم تلك الألسنة الحداد عبر حمالات الحطب القنوات الهابطة، والتي عرضت القضية عرضا مخزيا مخجلا أساء لنا أمام العالم قبل غيرنا. يأتي بعض أبطال الرياضة والفن من غير المسلمين فيناصرون المسلمين في غزة تعاطفا إنسانيا، ونجد تلك القنوات تعرض القضية عرضا مخزيا وهي مدفوعة ومأجورة على النيل من كل ما فيه عز ورفعة للمسلمين. وهذه سنة الله، فإن البلاء يجلي لنا من يريد للإسلام خيرا، أو من المنافقين الذين يتظاهرون باسم الإسلام والإسلام منهم براء. من أحداث غزة أيضا وفوائدها أنها أظهرت لنا العلماء الحقيقيين، فرأينا في الأمة من علمائها الذين يحملون هم الأمة عبر بياناتهم التي أصدروها أو فتاواهم التي نشروها أو حتى بمؤاساتهم بأنفسهم ودخولهم في أرض غزة تعبيرا عن دور الإمام والعالم الحقيقي. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا، لكن علماءنا أظهروه صدعوا بالحق وخالفوا سياسة كثير من الدول التي ينتسبون إليها، لأن القضية باتت قضية نصرة للإسلام أو خلاف ذلك. ومن ثمراتها أنها أظهرت لنا معادن المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، فأحس أهل غزة أن القضية رجعت كما كانت من قبل، قضية إسلامية وليست عربية أو فلسطينية، لا، هي قضية إسلامية صار ينادى بها بقوة، وصارت توجه إليهم الدعم من المسلمين جميعا. وهكذا ينبغي أن يكون المسلمون على قلب رجل واحد، فإذا رأى عدونا منا قوة واجتماعا فإنه لن يستطيع أن يصنع شيئا، ولذا صاروا مجبرين مرغمين على الدخول في المفاوضات والتنازل في هذه الهدنة، والتي أنا على يقين تام كما كل المسلمين على يقين تام أنهم وقعوا عليها توقيع الدليل الذي جدع أنفه وذل رأسه صدعا بالحق. والذي ينبغي علينا عباد الله أن نستمر في الحشد والتأييد لأهل غزة الذين اجتمعت كلمتهم اليوم على اختلاف فصائلهم ومشاربهم ومعاربهم في غزة ليعبر الأمة على أنهم أمة واحدة،
فينبغي أن نؤاسيهم بالنفس والمال والدعم المعنوي وكل ما نستطيع، ولنعلم يقينا أن الله فضلنا نحن المسلمين في كل مكان بحمد الله بمؤاساة إخواننا في غزة خلال السنوات الأخيرة، وعادت غزة تبني بنيتها التحتية من جديد، لعل الله عز وجل أن يلطف بهم فتجتمع المدن الفلسطينية كلها تحت لواء رجل واحد لا يخاف في الله لومة لائم، يعلم يقينا أن فلسطين لن تعود إلا كما عادت من قبل بإعلاء كلمة الله والجهاد في سبيل الله. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر لله على فضله وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، فكنت قد زورت للخطبة الثانية من جمعتنا هذه كلامًا آخر غير الذي سأبينه، لأنني فوجئت اليوم بدعوات غريبة تنقض عرى الجمعة التي من أجلها اجتمعنا. فنحن معشر المسلمين عباد الله شرفنا الله بيوم الجمعة وجعله يوم عيد للإسلام والمسلمين، وشرفنا باجتماعنا هذا اجتماع الجمعة خلف إمام واحد يؤدي رسالته لتكون كلمتنا سواء. فصارت الجمعة بصلاتها وخطبتها داعية إلى توحيد الصف واجتماع الكلمة وتبصير المسلمين فيما يحتاجونه في أمور دينهم ودنياهم وتدعوهم، وهذا من أبرز معالم الجمعة، تدعوهم إلى اجتماع الكلمة وتوحيد الصف في مسجدهم وفي حيهم وفي بلدهم، بل وفي سائر بلاد المسلمين. في الوقت الذي يحتاج إليه المسلمون من يبصرهم بمقاصد الجمعة العظيمة، نسمع تلك الأصوات النشاز التي تطالب بقطع الجمعة أو الخروج من الجمعة والإمام يخطب لأنه يفارق هوى في نفسه أو رأيا أخذته فيما نشهده من أحداث سياسية اليوم في أرض الكويت. ولنكن أكثر وضوحا عباد الله، هل ما ستشهده الكويت بعد أسبوع يعد عرسا ديمقراطيا أو مأتما ديمقراطيا؟ هل ما ستشهده الكويت بعد أسبوع يعد موافقا للحق أو معارضا للحق؟ كل واحد له رأيه في ذلك، يعبر عن رأيه في مكانه الذي يحب، لا اعتراض له على ذلك، لكن لا ينقل خلافنا إلى مكان اجتماعنا. فإذا نقلنا خلافنا إلى مساجدنا التي جعلها الله لاجتماع القلوب والمساواة بين الناس، فاعلموا أن ذلك مؤذن بخراب عظيم لقلوبنا قبل بيوتنا ولبيوتنا قبل أوطاننا. عباد الله، أنتم أهل حل وعقد وعقل ودين وفضل، لا يدفعنكم شباب متهور لا ينظر برأي شرع ولا بسداد رأي ولا بحصافة عقل، إنما هو تهور مدفوع بتهور يغنيه عليه إبليس. قل ما تريد وعبر عن رأيك كما تحب وعبر عن رأيك كما تحب، لكن لا تنقضن جمعتنا التي من أجلها اجتمعنا، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اللهم ألف على الحق قلوبنا، اللهم ألف على الحق قلوبنا، اللهم ألف على الحق قلوبنا، اللهم اجمع كلمتنا على الحق يا رب العالمين. ومن أرادنا وبلادنا بسوء اللهم فردد كيده في نحره. اللهم وفق ولاة أمرنا لما تحب وترضى، ارزقهم البر والتقوى،
اللهم إنا نسألك أن تجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في سوريا، اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمتهم، سدد رميهم، وآسهم في أهلهم وأموالهم، واحفظ أعراضهم يا رب العالمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم بشارا وحزبه ومن عاونه. اللهم اجعل الدائرة عليهم يا قوي يا شديد العقاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين